هذا موسم السعال بدا. هذا الموسم ديال السعال هو بالنسبه للاطفال الكبار، وبالنسبه طبعا للكبار هذا ما كيمثلش واحد المشكل كبير، ولكن بالنسبه للرضع كيقدر يمثل واحد المشكل اللي كيقدر يكون خطير على الحياه ديالهم، لان هناك واحد التفاعل ما بين القنوات ديال التنفس ديال الأطفال الصغار ديال الرضع. هي دقيقة جدا، صغيرة دقيقة جدا، يكفي شوية ديال الالتهاب، يكفي شوية ديال المخاط أنهم كيختنقوا، كيصعب عليهم تنفس. نعم. التنفس. ف أن هذه الوضعية ديالهم لازم أن نعرفوا بأنه لما كيكون التهاب، بالخصوص هذا الموسم، هذا هو موسم التهاب القنوات الدقيقة ديال الرية ديال الرضع، واللي كيقدر يشكل خطر على الحياة ديالهم. فالاختناق عنده بعض الأعراض ديالو، أنه واحدة من الحوايج اللي مهمة أن تعرفها الأمهات، أنه من يكون الرضيع كيبدا يرضع وكيحبس كيوقف، انه ما كيحبش، ما كيقدرش يبقى يستمر في الرضاعه ديالو، هذه علامه ديال انه بصح ولا ان ذاك الرضيع والرضيعه عندها واحد المشكل كبير ديال التنفس. إذا هذه الأعراض اللي خصنا نردوا للبال. هذه واحدة من الأعراض. واحده من نعم. الاعراض. طبعا انه كيكون الرضيع الكرش ديالو كيتنفس من الكرش ديالو، كتشوف الكرش ديالو كتطلع كتطلع وتهبط. وكتنزل، وكتشوف بانه كيتقاتل من اجل الهواء. انا ذاك ما كيمكنش الانتظار نهائيا، احيانا كيمكن انه ساعه ديال الوقت كتقدر تمثل هو تأرجح ما بين الموت والحياه ديال الرضع. لهذه الدرجة هذه دكتور. الدرجه، لان صحيح نعم. انه احيانا ما كيبقاش الدراري عندهم الوقت بزاف ان يقدروا يستمروا في حاله ديال الاختناق، اللي هي كتقدر شي مرات انه دوز بلا ما تسمع بانه الرضيع كيصفر، كيبدا كيقدر يصفر، كتسمع بانه كينهج بزاف، واحيانا كتشوف بانه بدا كيسكت، وان التفاعل ديالو مع الام كيقدر يضعف، انه ما كيتجاوبش مع الام. انا ذاك خاص انه ماشي الانتظار حتى للغدا، لان غالبا هذه الالتهابات هذه كتبان في الخصوص في اخر النهار، وفي الخصوص في الليل. هذا هو المشكل. فهذا هو اللي كيشكل مشكل، بانه كيقول الواحد ما يمكن زعما نساينو حتى الصباح. بالنسبه للرضع، وبالخصوص الرضع انه الصغار اللي قل من 6 شهور، لا يجب الانتظار. هناك بعض الفيروسات، هي هذه كلها تقريبا، هذه كل هذه المشاكل ديال السعال الحاد عند الرضع هو مشكل ديال فيروسات ديال الارواح، الا انها تختلف عند الرضع قد تؤدي الى يعني تبعات كبيره. هناك بعض الفيروسات اللي معروفه واللي كان عندها خطوره اكثر بزاف من فيروسات اخرى، من جملتها مثلا الارس فيروس اللي عنده واحد الخطوره كبيره على الرضع. إذا كان ممكن ولو باختصار العلاج كيف يكون، بما أن الحالة تصل إلى هذه الخطورة الكبيرة؟ هناك مراحل في العلاج هو ماشي العلاج النهائي، هو المساندة، يعني المؤازرة ديال الرضيع حتى يفوت هذه المرحلة ديال الخطورة. يعني كتخفف طبعا، لأنه كاين بزاف ديال الأشياء، لأنه إذا كان محتاج الرضيع بالأكسجين لازم أنه يتعطى له الأكسجين الكافي. ثاني هناك أدوية اللي ماشي دائما كتعطي نتائج، ولكن خص أنها تشاف وتكون زيارة ديال الطبيب اللي يقدر يشوف واش هذا الدواء هذا عنده مفعول ولا ما عندوش مفعول. من جملة الأدوية اللي كتعطاها هي أدوية اللي كتفتح القنوات ديال الجهاز التنفسي الدقيق ديال الأطفال ديال الرضع. هذه الأدوية هذه هي أدوية خاصة، واللي احيانا كتخوف كثير ديال الناس اللي كيسموا الناس بانه غادي يستعمل الرابوز الى اخره. قصحى، لان القضيه كتكون واعره بالنسبه للام، تشوف واحد الرضيع صغيور كتعطي هذه الادويه ديال الجهاز التنفسي، خصوصا البخاخات اللي كيرفضوها الكبار. فما قولك بالنسبه للاطفال؟ اذا دكتور دحان، نصيحه قصيره قبل ما نتعرفوا بالتفصيل على الموضوع ديال السعال الحاد عند الرضع. اولا انه خد بجديه الاختناق ديال الاطفال والسعال ديالهم الحاد، بالخصوص اذا كان واحد السعال اللي كيشد فيهم بزاف ما كيطلقش منهم، انها كتكون احيانا ربع ساعه مستمره، واللي كتحس بانه الرضيع ما بقاش كيقدر مثلا انه يرضع.
هذه عنصر مهم جدا. ولما ما كيكون كينقص التجاوب مع الام، انا ذاك لازم مباشره الزياره ديال الطبيب ولو في نصف الليل. إذا النصائح أكيد مهمة، والمزيد من التوضيحات حول موضوع السعال الحاد عند الرضاع في هذا اللقاء اليوم في صباح الأسرة، فنتمنى بأن يكون الجميع معنا في الاستماع.